نبدأ كالعادة مع إبر التنحيف ومفاجأة لمتناولي هذه الإبر خاصة من مرضى السكري. دراسة أمريكية نشرت في دورية الجمعية الطبية لطب الأنف والأذن والحنجرة أوضحت أن أدوية GLP-1 مثل أوزمبيك قد ترفع خطر السعال المزمن بنسبة 12% خلال 5 سنوات من بدء العلاج. يعني كل يوم بنشوف عرض جانبي جديد لهذه الإبر، واليوم نتحدث عن هذا السؤال، لكن هل هي لجميع المستخدمين أو لناس ممكن يصابوا أكثر من غيرهم؟ صحيح. هلا بعد الاسباب منا واضحه جدا، بس هيدي دراسه كثير كبيره ونشرت بمجله طبيه مرموقه وموثوقه، فبيجعلنا نفكر بالاسباب البيولوجيه منطقيا انه ليش عم بيصير عندهم سعال مزمن. هل يا ترى في مستقبلات للGLP-1 خاصه بالفيغس نيرف اللي هو العصب المسؤول عن السعال؟ هل كمان عندنا وساده دهنيه عم تنفقد بمجال الرقبه فعم بياثر على مجرى الهواء؟ هل هو ارتجاع صامت؟ لأنه هن كمان بالدراسة أكدوا أنه ما دخلها بالارتجاع، فهل ممكن ارتجاع صامت؟ كثير من الأسباب فيزيولوجيا ممكن تنطرح، بس مثل ما قلنا على طول منأكد أنه هيدي الدراسات هي علاقة ترابطية وليست سببية. والأهم أنه نقول لكل اللي عم يسمعونا أنه أنت عندك مرض سكر ما فيك توقفها لمجرد احتمال أنه ممكن تعمل سعال مزمن. خصوصا أن الدراسة أكدت على أنه بعد شهرين تختفي هذه الأعراض، فما نفقد كل هذه المكاسب اللي بناخذ عليها الدواء لمجرد أنه 12% زيادة عند الناس اللي مؤقتا يصير. السبب الرئيسي في هذه الحالات هو الكسل. نحن صرنا في عصر الكسل. صحيح. كل شيء يسبب كسل بندور عليه بينتشر. الكسل الدماغي بسبب الذكاء الصناعي، كسل الأمعاء هنا هو سبب السعال. ليش بيحصل كسل في المعدة والأكل يبقى في المعدة، فبيحصل ارتجاع للمريء. الارتجاع اللي في المريء هذا الأكل بيطلع من المعدة إلى المريء فبيسبب تهيج في منطقة الحنجرة ويسبب السعال. لكن بمرور الوقت وإذا فضيت المعدة بيروح السعال هذا. عشان كذا بتختفي الأعراض بعد حدود شهرين. يعني عشان كذا الواحد لازم يستشير دائما عند استخدامه، ودائما يستخدموها الناس اللي بالفعل يكونوا محتاجين، خصوصا اللي مصابين بالسمنة والسكري.